شو عملوا ابناء جلدتنا قبل غيرهم؟ قالوا لا، انت مشكلتك انك انت قعدت قطعت طريق وخربت الاقتصاد الى اخره. من وقتها لهلا كيف الاقتصاد؟ والعجيب يا اخواننا، انا عم بقول لكم هذا الكلام لانه في البعض يمكن يعتب علي يقول لي يا شيخ والله ما تعودنا عليك كثير بخطبك يكون في سياسي. مزبوط، حق معك، المرحله تقتضي ذلك، بدليل انه انا سامحوني بكلمه انا ما لمست، بقولها لله تعالى، ما لمست صدق عند السياسيين، كلها من اجل عيله او من اجل حزب او من اجل شخص. تصوروا يا اخواننا ايدهم المجرمون هؤلاء حسن نصر الله وجماعته ايديهم غرقين بدمائنا واعراضنا بسوريا لهون، وبعض من يسمى علينا اسلامي يقعد ينسق معهم امنيا وثاني يوم بيعمل اعتصامات نصرة لسوريا. هذا صدق ولا كذب؟ انت عم تغتصب زوجتي، انت عم تغتصب ارضي في سوريا، انت عم تذبح اطفالي، وبيجي بقعد معك سلم عليك وبقبلك وبعيدك. هذا كذب ولا صدق؟ انت بتدعي انك انت بدك توقف في وجه هذا المشروع في لبنان وبتطلع بتعتذر من بري. انت بتدعي انك بدك توقف امام هذا المشروع في لبنان وبتعزم حالك على فنجان قهوه عند بري. هذا صدق ولا كذب؟ انت بتقول ابن ملتك اللي واقف في وجهه لحسن نصر الله وجماعته يقول كلمة حق، العالم كله بفضل الله عز وجل الآن عم بيسمع كلمة الحق، لأنه عم بيسمعها من قلب الحدث مش من برا عم بنظر من برا أو على سكايب أو على الفضائيات فقط، من قلب الحدث من ضمن الجنوب. أنت بتقولي اقتصاد، وهلا بطل اقتصاد مهم وسط بيروت؟ بطل اقتصاد مهم اعتصامات بالشوارع في طرابلس؟ بطلت الاقتصاد هلا. وانتفاضة سلمية لتعطيل الحياة وعصيان مدني، هذا بينعش الاقتصاد؟ وكل هذا من اجل ماذا؟ والمطلب شو؟ اسقاط حكومة، ومشان ننفذ شارعنا ونعمل شغل لمشروع. انه والله اسقطت حكومة وسقطت حكومة يا حبيبي، شو بتعمل؟ لك انت كان عندك حكومة شو عملت؟ فكيف اذا سقطت حكومة وفوتوك بمعمعة الفراغ وحكومة انقاذ ام حيادية تكنقراط ولا حكومة وحدة وطنية ولحق بالكذب؟ انت امام مشروع يتقن فن الكذب والخداع، انت امام كذابين، انت امام حاقدين، انت امام ناس وراهم دول نظمتهم. انت شو حتعمل باسقاط حكومة؟ مش معناتها نحن مع ولا ضد، هذا تفصيل ليس مهما اسقاط الحكومة، ليس مهما اسقاط الحكومة، بس هذا شغل العاجز. بدك تشل البلد وتشل اقتصاد البلد وتفوت الناس ب100,000 حيط في البلد مشان اسقاط حكومة.